حلت معلمة مكان معلمة أخرى قد غادرت بإجازة أمومة. بدأت المعلمة البديلة في شرح الدرس فسألت سؤالا لطالب من الطلاب. ضحك جميع الطلاب وذهلت المعلمة وأخذتها الحيرة والدهشة، ضحك بلا سبب. أدركت من خلال نظرات الطلاب سر الضحك، وأن الطلاب يضحكون لوقوع السؤال على طالب هو في نظرهم غبي. خرج الطلاب في استراحة فنادت المعلمة الطالب واختلت به وكتبت له بيتا من الشعر على ورقة وناولته إياه. قالت له: يجب أن تحفظ هذا البيت حفظا كحفظك لاسمك، واحرص ألا تخبر أحدا بذلك أبدا مهما كان الأمر. في اليوم التالي كتبت المعلمة بيت الشعر على السبورة أثناء تدريسها الطلاب. قامت بشرحه مبينة ما فيه من المعاني والبلاغة والتشبيهات والاستعارات إلى آخره. ثم مسحت البيت وبدأت تسأل الطلاب: من منكم حفظ البيت؟ من حفظه يرفع يده. لم يرفع أي طالب يده باستثناء ذلك الطالب، رفع يده بتردد وعلى استحياء. قالت المدرسة للطالب: أجب. أجاب الطالب بتلعثم، ولكنها على الفور أثنت عليه ثناء عاطرا وأمرت الطلاب جميعا بالتصفيق له. انقسم الطلاب بين مذهول ومتحير ومتعجب ومستغرب وبين مستنكر. تكرر المشهد خلال أسبوع بأساليب مختلفة، وتكرر المدح والإطراء من المعلمة والتصفيق الحاد من الطلاب كذلك. بدأت نظرة الطلاب تتغير نحو الطالب، بدأت نفسية الطالب تتغير للأفضل، بدأ يثق بنفسه، يرى أنه غير غبي كما كانت تصفه معلمته السابقة. شعر بقدرته على منافسة زملائه بل والتفوق عليهم. ثقته بنفسه دفعته إلى الاجتهاد والمثابرة والمنافسة والاعتماد على الذات. اقترب موعد الاختبارات النهائية، اجتهد، ثابر، نجح في كافة المواد. انتقل إلى المرحلة الثانوية بثقة أكثر وهمة أعلى. زاد تفوقه، حصل على معدل أهله لدخول الجامعة، أنهى الجامعة بتفوق، واصل دراسته، حصل على الماجستير، والآن يستعد لمواصلة الدكتوراه. قصة نجاح كتبها الطالب بنفسه في إحدى الصحف، داعيا لمدرسته صاحبة بيت الشعر أن يثيبها الله خير الثواب. الناس نوعان: نوع من البشر هم مفاتيح للخير مغاليق للشر، يحفز، يشجع، يأخذ بيدك، يمنحك الأمل والتفاؤل، يشعر بشعور الآخرين، صاحب مبدأ ورسالة. والنوع الآخر مغاليق للخير مفاتيح للشر، مثبط قنوط، ليس له مهمة سوى وضع العراقيل والعقبات أمام كل جاد، دأبه الشكوى والتذمر والضجر وندب الحظ. الطالب كان ضحية هذا النوع من الناس، لكن عناية الله سخرت له مدرسة من النوع الأول، فكتب الله له النجاح في دراسته. فلنكن أصحاب رسالة، مفاتيح للخير مغاليق للشر.